طابت أوقاتكم، أهلا بكم إلى تفاصيل حصاد الليلة. بداية، سياقة السيارات على الطريقة الجزائرية عنوان لتجاوزات البعض وعدم احترامهم لإشارات المرور، فضلا عن غياب القيم والأخلاق وحسن المعاملة، كلها عوامل لا تعكس ثقافة وحسن السياقة. تقرير نور الدين بقاح ومحمد شوقي علاك. معاهم بعد سهل يا خو يا خو. شوف خويا، كاين stop. حاجه. يقاري لهنا، انا ما نلقاش فين نقاري، نقاري في الطريق. شاب قلت لك بنو هلال، حنا تاع بنو هلال. هذه هي العبارات البذيئة التي يتلفظ بها سائقو السيارات في شبكة الطرقات الجزائرية بعد ارتكابهم لتجاوزات مرورية، والتي تؤدي في أغلب الأحيان إلى حوادث تدخلهم في مناوشات كلامية. عبارات تحولت إلى علامة جزائرية مسجلة، والمثال أمامنا، ففي مفترق الطرق هذا لا أحد يحترم إشارة التوقف. السبب يبقى مجهولا ولكل روايته. كاين stop إسان، كاين stop، نحبس، j'ai engagé اللي جايه ملي جايه m'accélérer، سما ندخل تدخل فيا، حبست. هو لو كان ما جاش vitesse ما يدخلش فيا. انا درت stop، ماركيت stop، bien sûr دخل فينا normal وجاي يضربنا من الفوق. يعني لا اله الا الله محمد رسول الله من السوقان في الجزائر. والله غير normalement ينحوا لهم les permis كاع للشعب هذا، والله غير ينحوا له permis. النساء هادو كل سمانه ديقه، حبسنا في زوج، هي قلعت انا قلعت، فرينا تسك، هذه هي. وزاد حبطت وسب لي دين يما دين بابا قدام ماتك حاجه هذه. الفوضى والتهور أصبح سلوكا عاما. Est-ce que هذا arrêt خويا؟ Arrêt. شوف هاي الطريق هنا وهذا Arrêt. Rond-point. Arrêt هذا arrêt. هذا arrêt. Arrêt و les gendarmes يديروا لهنايا وحنا وين راهو l'arrêt؟ وين راهو l'arrêt؟ هذا arrêt، هذا هاوك arrêt، en face arrêt. شوف شام يصونيو الناس. وكي صوني الناس هنا، هذا كون ما يقاريليش هذا في l'arrêt حاولي. هذا وشنو؟ هذا هو مقاري هذاك معليش معليش، هذاك خلي حنا تجري يقاري لهنا، انا ما نلقاش فين نقاري، نقاري في الطريق كي ما نصيبش وين نقاري. وبدون أي تأنيب ضمير، وفي بعض الأحيان سائقو المركبات يفرضون عليك ارتكاب الأخطاء المرورية والغاية تبرر الوسيلة. Normal كي خرجنا هكذا. Normal normal، كلش كلش normal إيه. كلش. السلام عليكم، واش رالك خونا؟ كنت غايس. واش تشوف انت؟ خو بالعقل، ما تقلقوش ما تقلقوش يا خو. لا لا، واش يشوفوا؟ هو واش يشوف؟ صح معليش، نهضر معاه ماشي معاك، نهضر معاهم بعد سهل يا خو يا خو يا خو. أليست السياقة والانشغال بالهاتف ممنوع؟ بالطبع، لكن هذا لن يكون حجة للركن في وضعية غير قانونية. نهضر معاك. السلام عليكم، من فضلك خو، normal كيك حابس في الطريق هكذا؟ لا لا، ماشي normal، زقاولي عيطولي. هيا c'est une voie نمشيو فيها، ما كاش طريق وين تقاري فيها. Même pas une minute، 10 secondes même pas كاع. تسمى لازم عيطولي لازم نكوبي. حالة أخرى لسائق ركن سيارته في مكان غير قانوني، وبتقربنا منه اتضح أنه في حالة سكر ولا يعي ما يتفوه به، بل حتى لا يأبه أنه قد يصبح آلة لحصد الأرواح. انا يجيني فيهم بزاف كاع الطيارات ما يجوزوش. Normal normal كي تجيني. C'est pas normal parce que حنا العرب وين ربي un problème. لا. يعني قلت لك بنو هلال، حنا تاع بنو هلال، حنا هما بنو هلال. قوانين المرور الجزائرية لم يعد ينصاع إليها أحد، حيث غلب عليها قانون الغاب. حتى المخالفات الردعية لم تعد تجدي نفعا، ولم يعد من المفيد أن تتناول وسائل الإعلام الوطنية موضوع حوادث المرور والترويج لدعايات وحملات تحسيسية ضد إجرام الطرقات. معطيات جعلت الجزائر تتصدر قائمة أكثر الدول من حيث عدد حوادث المرور القاتلة.